واش الاخوان، اليوم ان شاء الله غنديرو dégradé هابطة بال zéro وغنحاولوا نهرسوا الخط ونخليو هاد الجناب عامرين. هادي سميتها الحسانه ديال البرد. الاخوان، تبعوا معايا كيفاش غطلعوا هاد الحسانه هادي. هانتوما الخوت، اول حاجة كنديروا باندا ديال ال zéro ماكينة كبيرة بهاد الطريقة هادي، كنحاولوا نديرو سنتيم وما نطلعوش بزاف. الاخوان، ديما تراسيو بالماكينه كبيرة هو الاول، عاد ديروا ماكينة صغيرة بهاد الطريقة هادي. تا من اللور راه كتنزل. هانتوما بالطريقة ديال كيفاش تراسيو اللور الاخوان بهاكا. هانتوما راه dégradé هابطة. هانتوما من الجهة الاخرى بحال هكا الاخوان، ما تنطلعوش بزاف، تنديرو باندا ديال سنتيم بهاد الطريقة هادي. ديما سبقوا ماكينة كبيرة. اليوم ان شاء الله يكون فيديو طويل الدراري باش كلشي يستافد، وان شاء الله ما تخرجوش من هذا الفيديو تتوليو كلشي غادي يدير dégradé. صافي، تبقى تحسنوا راسكم في الدار بهاد الطريقة هادي. باندا ديال سنتيم. علاش تسبقوا ماكينة كبيرة الاخوان؟ حيت الماكينة الصغيرة تيجي هاد الشعر هذا قاصح شوية، داكشي علاش غنسبقوا ماكينة كبيرة ونطراسيو بها باندا ديال سنتيم بهاد الطريقة هادي كما كتشوفوا امامكم. دابا ماكينة صغيرة الاخوان، الطريقة راه ساهله، راه كلشي كيعرف ليها. هانتوما هكا باش كلشي يستافد الاخوان. هاد الفيديو هذا بغيت كلشي يبارطاجي، صيفطو لصاحبك الحلاق ولا صاحبك باش يبقى يوريها الحلاق اذا دالي. المهم finition. هانتوما ديما الخوت انصحكم واحد النصيحة، ديما نبقى ديما سوس ال client مزيان، وهنا ديما هذا بقى تردو اللور، ما بقاش تخليه يتكا على ال client، يبقى تخليه يزغ لدارو. هانتوما دابا هنا ندوزو ليه التور بهاد الطريقة هادي. هانتوما ما تندخلوش بزاف في التور باش يعطي واحد الجمالية للحسانه الخوت بهاد الطريقة هادي. هنايا كنديرو ليه بهاد الطريقة غير الراس ديال ال tondeuse. صافي، ما تدخلش ديما، ما تدخلش في التور. الا دخلتي في التور راه مشات لك الحسانه. صافي، حيد ليه ال cape لل client وقول ليه سير كاين هاد الشعر. هانتوما هنا الجهة الاخرى الاخوان اللي تجي الجهة قاصحة، راه هاد الطريقة هادي ديما بالراس ديال ال tondeuse وكتعوج. كما تيبان لكم دابا هنا راه تعمدت باش نخلي لكم هذا الخطا هذا باش نوريكم كيفاش غادي تصلحوه ويستافد الجميع، وتعرفوا ان المراية ديال اللور الاخوان راه مهمة. دابا راه من الجهة ديال الجهة اليمنية راه تيبان ليا هنا هو هذا، ولكن الا جيتي ثاني من اليسريه راه غيبان لك هو هذاك، ولكن الا شتي في المراية ولا تتشوف من اللور direct تيبان لك عوج. المهم بهاد الطريقة الاخوان غتحاولوا تضربوا واحد شوية من هنا، صافي راه غادي تقاد شوية اللي خاصنا. ها انتم اليوم ما غاديش نديرو جوج صغيرة، غادي نبداو بالواحد الطريقة القديمة الاخوان باش ما نطلعوش بزاف. المهم بهاد الطريقة هادي، واخا راه الحسنة الاخرى هي الا بدينا بالطريقة الاخرى هي فاش ما غاديش نطلعو بزاف. المهم واحد بهاد الطريقة هادي ديما الخفيف. هانتوما ها كندير لكم دابا بالعرض البطيء باش كلشي يستافد. 1 سنتيم ما نفوتوهاش، وحاول داكشي اللي ضربتيه هنا ضربو هنا وغادية مرتبه الاخوان الحسن باش منين سوخت تبقى تبان لينا عبار واحد. هانتوما انا شفتو راه غادي عبار واحد سنتيم ندورو هاد الحسانه كلها. اليوم غيكون الفيديو طويل ولكن راه باش تشوفوا الطريقة كلها وتستافدوا. يعني راه كاين اللي كيقول لي تقطع الفيديو باش تعرفوا راه اليوم ما تقطع لا فيديو لا والو، داكشي اللي كاين راه كاين بلا صباغه بلا والو. هانتوما. وديما الصبع تيشد ديال الودن الاخوان، مبقاش نحطو هكا، هادي راه طريقه خاطئه باش ما ديرونجيش ال client. ثم دابا فاش ضربنا بالواحد يبقى لنا هاد الخط هذا حتى الاخر نهرسوه. دابا نديرو الجوج، نحاولو نهرسو الخط الفوقاني، الجوج الصغيرة هادي بهاد الطريقة هادي بالعرض البطيء الاخوان. راه الشعر مغوفل الاخوان، راه الا نزلت ال tondeuse راه غادي دير لك الخط. المهم انا تنضرب ونهز باش ما يدارش شي خط اخر. تتحاول تحيد هذا ديال الفوق. ونفس الحاجة راه كتمشي عبارة داكشي ضربتيه لقدام، تتحاول تفيني تضربو اللور بهاد الطريقة هادي. هانتوما دابا فاش ضربنا بالجوج ونص الاخوان وفينينا مزيان، بقى لنا واحد شوية هنا نديرو ليه الجوج كبيرة ونخليو واحد شوية المقص ديك الساعة، وعاد نرجعو لهاد الخط نفينيو بهاد الطريقة هادي. هانتوما العرض البطيء صافي الاخوان. غنمشيو على حسنه كاملة، بقى ندورو بالجوج غير بهاد الطريقة هادي، وغادي نرجعو باش نهرسو هذا ومن بعد المقص. هانتوما دابا هنا نرجعو نهرسو هنا، غنهزو الواحد الصغيرة او الزيرو ونص مشطه بهاد الطريقة هادي بالجنب ديال ال tondeuse باش ما نديروش شي خط الفوق. هانتوما هي اللي تتفينا. دابا الاخوان فينينا الواحد الصغيرة مزيان، راه باقي شوية انا نفينيو بالزيرو ونص. الا ما بغيتش تفينا بالزيرو ونص غنديرو الزيرو بهاد الطريقة هادي. ها الراس ديال ال tondeuse ونحيد ديك الكحوليه. هانتوما صافي غندورو كاع الحسانه بحال هكا، نحيدو ديك الكحوليه اللي باقا تما ونزيدو نطلعو المقص. ديما الا بغيتي تخدم من الباب بهاد الطريقة هادي، ديما هاد اليد هادي تكون هنا باش ما ترشش المراية، كتضرب بحال هكا. دابا الاخوان فاش فينا الزيرو مزيان، بقى لنا هاد الخط هذا غادي نحاولو نفينيوه بالمقص بهاد الطريقة هادي. ديما الاخوان المقص هاد الجهة هادي هي تتشوف الفوق باش ما يكونش المقص مقلوب بهاد الطريقة هادي باش غنخدمو. ها les pointes داكشي يطلع، ديما المشطه هزها وضرب. صافي سيرو عليها هكا حتى تفيني مزيان. باش نقصو الفوق الاخوان تنديرو هاد الطريقة هادي، ما كنطلقوش نشدو تاني مشطه بهاد الطريقة هادي كنحيدو، كنعاودوها الاخوان باش يمشي الشعر مقاد. هانتوما الاخوان هذه هي النتيجة النهائية، وما تنساوش ديروا لنا الراي ديالكم في التعليقات.